السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نقدم لكم رغيفات مقليين ومعسلين بمناسبه ذكرى المولد النبوي اللي يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والراحه. عندنا في المقادير عندنا 4 ديال الدقيق، والسيده يمكن ليها الا بغات تدوبل المقادير يمكن لها تدوبل. نعطيكم 4 ديال الدقيق، 4 ديال الدقيق، معلقه ديال الخميره د الحلوه، معلقه صغيره، عندنا نص معلقه ديال الخميره حبيبات، شويه الزعفران، عندنا 2 معالق كبار ديال المزهر، عندنا معلقه كبيره ديال الزبده طريه تكون زبده ديال العبر مزيانه، عندي خنيشه ديال الفاني 7 غرام، وعندي كاس ديال الماء ما عامرش باش غنعجن هاد العجينه. انا نعطيكم الكميه من العجين غنقول لكم شحال بقى منه، وعندي 1 2 معالق صغار ديال الخل الابيض، وعندي 1 2 معالق كبار حتى 3 ديال المايزينا. تنبداو على بركه الله. تنديروا هاد شويه ديال الخميره ما تنكتوش، نديرو غير شويه. تنديروا الفاني وغنديروا شويه الماء دافي باش غتذوب لنا الخميره. وما عطيتكمش في المقادير الملحه، خصنا ضروري من الملحه. تنخلطوا هكا الخميره باش تدفع لنا. غنزيدو 2 معالق كبار ديال المزهر، وغنزيدو معلقه ديال خميره الحلوه، تنديروا شويه ديال الملحه ما عطيتهاش لكم في المقادير، وغنديروا 2 معالق ديال الخل الابيض، معالق صغار. الخل تيهشها، تيجيو الرغيف هشاش ومقرملين هكا. 2 معالق صغار، والزبده تتكون عندنا طريه. تنخلطوا هذا الشيء، تنعجنوا هكا على هذا الشكل. تنديروا واحد الكميه صغيره يمكن السيده تجربها بالنسبه لذكرى المولد النبوي، ومن تيقرب هكا الذكرى ديال المولد النبوي يمكن دير كميه كثيره، يمكن دير نص كيلو، وهي راه ما تخسرش. واحد يومين قبل الذكرى تكون عندها موجوده. وهكا تنعجنوا، تيجيو رائعين هاد الرغيفات. تنديروا الماء بشويه بشويه حتى تنعجن. هاد الرغيفات بلا بيض، حتى الناس اللي ما تياكلوش البيض يمكن لهم يديروهم. تندكوا العجينه على هذا الشكل كما تتشوفوا. مره ترشوا شويه ديال الماء، غنزيد شويه الماء. انا الكاس اللي عطيتكم ديال العنبه هانتوما شفتوا الماء اللي باقي فيه، غنرش منه 1 2 رشيشات وغنوقف عليه. العجينه ديالنا تتولي على هذا الشكل كما تتشوفوا، تتولي لنا رطبه. وها الكاس ديال العنبه شنو بقى لي هنا؟ واحد الربع ديال الكاس ديال الماء كما تتشوفوا. دابا غنديرها بلاستيك غذائي ونخليها ترتاح شويه، غير شويه على ما نجمع هاد القصعه باش غنبدا نورقها. بسم الله. دابا غنطلقوا العجينه، درنا لها شويه ديال المايزينا من الفوق كما تتشوفوا ومن التحت. دابا ان شاء الله نبداو نطلقوها. بسم الله. تكون ارتاحت لنا شويه، نديروا شويه الماء ما تنكثروش. تكون عجينه مزيان، تكون عاطيانا الطول. ما نطلقوهاش رقيقه بزاف وما نخليوهاش غليظه. انا غنوريكم القياس تقريبا بحال هكا. ندير شويه د المايزينا، غير شويه. وهاد المايزينا هي اللي تيخليوهم يجيونا محلولين ومقرمشين منفوخين. دابا غنقادها باش غنطويها على شكل ديال مسمن او رغيفه. بعد ما طلقنا العجينه وتنطووها هكا على هذا الشكل، تنديروا شويه ديال المايزينا تنطووها على شكل رغيفه هكا. تنديروا عاوتاني شويه ديال المايزينا، غير شويه ماشي بزاف، وتنطيوها هكذا. كل طريف طويناه تنديروا شويه ديال المايزينا هكا على هذا الشكل. من بعد ما طويناها كما تشوفوا غنغطيوها ونخليوها ترتاح واحد شويه، واحد 3 دقائق حتى 4 باش غنطلقوها ان شاء الله بلا الملك. بسم الله. بعد ما خليناها ارتاحت واحد 3 دقائق حتى 4 غنرشوا بشويه المايزينا وغنطلقوها. بسم الله. نطلقوها هكا على هذا الشكل.
نزيدو هكا الجناب. من بعد ما طلقنا العجينه كما تشوفوا ها السمك ديالها كيف تيكون، ما غليتش ما رقيقش. دابا غنحيدو هاد الجناب بسم الله هكا بالجراره. هاد العجينه تنجمعوها ونعاودوها. بعد ما طلقنا العجينه كما تشوفوا دابا غنبداو نقطعوها. السيده يمكن لها تقطع كروات كبار او صغار. بسم الله نقطع هاد القياس. في هذا الوقت ندير الزيت سخون باش نكمل تقطع بها الرغيفات ديالي نبدا نقليهم. بعد ما سخنات ليا الزيت كما تشوفوا بسم الله غنحط فيها الرغيفات ديالي. انا سنقلي الرغيفات ديالي سنخوي عليهم هكا الزيت كما تشوفوا. من تيسخن الزيت تنقصوا عليهم العافيه باش يطيبوا لنا من الداخل يجونا مقرمين. نقلبها على هذا الشكل. تنبقاو نقلبوهم هكا حتى تيطيبوا لنا. غنزيد وحده اخرى. من بعد ما طابوا لنا الرغيفات كما تشوفوا شي كيتنفخوا كتيجيو. دابا غنديرهم في واحد الشبكه باش يقطروا من الزيت. تيقطروا لي مزيان الزيت ونسالي الرغيفات اللي عندي ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله باش غنعسلوه. ها الرغيف ديالنا بعد ما طيبناهم كما تشوفوا وقطرناهم تيجيونا على هذا الشكل. تيجيو غزالين خاويين من الداخل ومنفوخين. ما يمكنناش نديرهم في العسل لان الا درناهم غيتفتوا لانه ما هشاش بزاف. انا هنا درت واحد الكميه ديال العسل والعسل اللي درت هو هذا هو العسل اللي درت. والسيده يمكن لها دير العسل اللي عندها. انا درت هذا العسل وزدت له واحد المعلقه ديال الماء الزهر ودفيته باش ولا لي على هذا الشكل. باش غنشدو وغنخويه هكا غير بالمعلقه او ديروه بالشيته. هنا عندي الزنجلان للتزيين، اللوز ايفيلي محمر للتزيين كما تشوفوا، والسيده ليها الاختيار دير اللي بغات. والمايزينا اللي ورقت بها هاد الرغيفات عطيتكم 3 ديال المعالق. الكميه تقريبا واحد المعلقه ونص اللي درت. الكميه اللي بقات لي كما تشوفوا باش ما تكونش كثيره بزاف. دابا على بركه الله غنشد هكا تندير واحد الزلافه من التحت وتنبدا هكا ندير العسل ديالي غير من الفوق وتيتشربوا ليا العسل كما تشوفوا لان خفاف. ومن تنقليوهم تنديرهم في هذه الشبكه وتنخلوهم يقطروا من الزيت. ومن تيقطروا من الزيت تنحيدوا داك الطبسيل اللي تيكون فيه الزيت عاد تنديروا واحد الزلافه كما تشوفوا هي اللي عندي هنا باش غنخليوه يقطر العسل. تنديرهم هكا على هذا الشكل. ودابا ان شاء الله غنبدا نزينهم. كما تشوفوا كما من درت لهم العسل تيهبط عليهم من هنا ومن هنا. دابا يمكن لي هكا نزينهم بالزنجلان هكا كما تشوفوا على هذا الشكل. انا غنوريكم واحده اخرى كما تشوفوا هكا. يمكن لي نزينهم باللوز ايفيلي والسيده تيبقى لها الاختيار اللي كاين عندها. النص غنديرو هكا والنص هكا على هذا الشكل
وان شاء الله نكمل التزيين ديالي غنقدمه لكم بالصحه والراحه. الرغيف ديالنا بعد ما زينتهم كي تتشوفوا دابا ان شاء الله غنوريكم كيف تيجيو من الداخل. كما تتشوفوا تيجيو على هذا الشكل، تيجيو خاويين هكا. تنتمنى السيدات تجربوهم وتنقدمهم لكم بالصحه والراحه. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين ديالنا باش توصلوا باخر الحلقات.